السلام عليكم احبابي، كي دايرين؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم كيف كتشوفوا بغيت نشارك معكم واحد جوج وصفات اللي كيجيو خفافين وظرافين، اللي هما الكالامار معمر بالارز وكيجي طايب في صلصه الطماطم، وسلطه بالشعريه الصينيه وفواكه البحر اللي كتجي لذيذه تصلح تكون حتى مقبله ولا عشاء خفيف. طبق اللحم بالبرقوق والمشماش راني سبق لي وشاركت معكم الطريقه، غنخليها لكم ان شاء الله في صندوق الوصف. والجزء الثاني من الفيديو غادي نشارك معكم فيه تلاقيت انا وصحباتي مر عيد الفطر باش يعني نحتفلوا بيناتنا كما العاده. الحمد لله دابا الظروف في المانيا ولات كتحسن بزاف كنخرجوا براحتنا والعقبه لجميع الدول وجميع المدن ان شاء الله. المهم قبلوا على بالنا في اخر الفيديو كنا درنا واحد البيكنيك اولا واحد الخريجه هكا البحيره، منها يتمتعوا الوليدات وحتى حنا معاهم. المهم صورت لكم كل شيء بلا زواق بلا نفاق بحال راكم معنا. نتمنى لكم فرجه ممتعه ان شاء الله. بالنسبه للوصفه ديال الكالامار عندي هنا 2 حبات كبار، شويه ديال الروز اللي غادي نسلقوا واحد السلقه خفيفه، الفلفله على حسب شنو اللي متوفر عندكم. انا غندير الالوان ب3، شويه من الاحمر شويه من الاصفر وشويه من الاخضر. غنستعمل واحد الحبه البصل، واحد الضرس صغير من الثوم، بغيتو تزيدوا نتوما على حسب الرغبه، شويه ديال القزبر والمعدنوس ما خرجتهمش دابا عندي في المجمد. بالنسبه للبهارات اولا العطريه عندي شويه ديال الفلفل الاسود اولا البزار، الزنجبيل، بابريكا، كركم، الملح. بالنسبه للزنجبيل غيكون اكثر من الفلفل الاسود، واللي كيبغي الهريسه اولا الشطه يمكن له يضيفها في هذه الحشوه كتجي رائعه. والقليل زيت الزيتون فاش نطيبوا الحشوه. الكالامار من بعد ما غسلناه جيدا كنتخلصوا من كاع داك الشوائب وكنسلخوه، كنحيد له هذوك الاجنحه ديالو. غادي نستعملهم في الحشوه، نقطعهم قطع صغيره جدا. ونظرا لربح الوقت ما صورت لكمش هذا المقطع، انه كتبداو بزيت الزيتون ديروها تسخن شويه، كتضيفوا عليها البصل اللي مقطع مربعات صغيره مع الفلافل الالوان، كتخليهم يدبلوا شويه. من بعد كتضيفوا الكالامار المقطع رقيق، هذوك الاجنحه اللي قطعناهم مع الثوم اللي حكيناه. وإلا كان عندكم حتى الروبيان اولا الكروفيت حتى هو كتقطعوه كتضيفوه، كيضيف واحد النكهه رائعه. كنضيف العطريه اللي سبق لي وذكرتها، وكنخلطوا جميع العناصر مع التحريك المستمر واحد 2 دقائق تقريبا حتى كيتقلص الحجم ديال ديك الكالامار. وإلا كانوا عندكم الارجل ديال الكالامار حتى هما تقطعوهم بطبيعه الحال، اكيد غادي يضيفوا البنه. انا مع الاسف كنت استعملتهم في واحد الشوربه فما بقاوش عندي. من بعد كنضيف الرز اللي سبق لي وسلقته نص سلقه لان باقي يكمل الطبخ مع الكالامار في الفرن. غادي نضيف معلقه من القزبر ومن المعدنوس على حسب الرغبه، بغيتو تضيفوهم بجوج ولا غير واحد فيهم. وكنخليو هذا الرز يتشرب لنا ديك النكهات اللي كاينين، ونخليو الحشوه على جنب. وكندوزو نحضروا الصلصه فين غادي يطيب لنا هذا الكالامار. خديت هنا واحد 2 حبات كبار ديال الطماطم، واحد ضرس صغير ديال الثوم، واحد شويه 2 معالق كبار هكاك ديال الزيت مخلطه زيت المائده وزيت الزيتون، واحد المعلقه كبيره ديال مركز الطماطم ولا مطيشه ديال الحك، البهارات والعطريه نفسها اللي درت في الحشو، البزار، سكينجبير، بابريكا، الملح والكركم، شويه من القزبر والمعدنوس. وانا غنستعمل هنا واحد الكاس ديال الماء لان بغيت تجيني الصلصه كثيره. غادي ناخذ القليل منها من بعد ما يطيبنا الكالامار ونطيب فيها المعكرونه للوليدات. نتوما يمكن لكم تستعملوا غير 4 كاس د الماء. غنصبوا الصلصه ديالنا في الاناء اللي غادي يدخل الفرن، ونعمروا دابا الكالامار. الحشوه من بعد ما كتبرد غنعمروا بها الكالامار ديالنا. بغيتو تزيدوا لها واحد البيضه ولا اصفر البيض على حسب باش يجيكم الحشو متماسك. ملي تكونوا كتقطعوا الكالامار ما يبقاش يتفرتت. انا نخليها كعاديه وغادي نحاول نعمرها مزيان كل حبه. ملي كنت كنغسلها قلبتها عرفتوا حتى تحلات لي من هنا. خصكم هنا كتلقاو التراب، كتلقاو البقايا د السمك. انا لقيت 3 ديال لي زونشوا الانشوبه خلعوني، بقيت كنحشي يدي نحشي كنقول شنو هادشي هنا لداخل شي كنز. المهم خصكم تردوا البال تغسلوها مزيان وتحيدوا داك العظم اللي كيكون هنايا واقف كيكون قاصح. بسم الله.
وكنبقى نضغط بنفس الطريقه ديال الجيب الحلواني، كننزل الحشوه لتحت باش ما يبقناش الفراغ بيناتهم، وفي نفس الوقت ما كنضغطوش بزاف على الرز، كنخلي واحد المجال فين غادي يزيد يعني يكمل الطياب ديالو وينتفخ. غنسدها بهذا الكوردون على اعواد الاسنان، عمليه جراحيه. نعمروا القطعه الاخرى. كنحاولوا نقلبوهم من هنا ومن هنا باش يتشربوا لاصوص. من بعد غادي ندير ورق الزبده ورق الالومنيوم، وغادي ندخلوا الطبق للفران اللي مسخن مسبقا على 180 درجه، يطيب من الفوق ومن التحت، وعلى حسب يعني الحجم ديال الكالامار. كاين اللي كيحتاج وقت كثير، كاين اللي لا. هذا تقريبا خليته مده ساعه، وقبل 10 دقائق من هذه الساعه فتحت عليه باش يتحمر شويه. وكيف سبق وذكرت لكم في المقادير، يمكن لكم تضيفوا بيضه او لا اصفر بيضه فقط باش يجيكم الحشو متماسك. انا خليته على طبيعته وقدمته بهذه الطريقه هذه على شكل شرائح، وكنصبوا عليه القليل من الصلصه. تصدقوني كيجي رائع، والرائحه اللي كتكون عاطيه في الدار ما شاء الله كتشهي. ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. وكي قلت لكم باقي الصلصه انا غادي نستعملوا المعكرونه. وبالنسبه لهاد السلطه او لهاد المقبله كيقول لكم فواكه البحر كتجي رائعه بزاف. اول حاجه كندير الشعريه الصينيه طيب. لو كان عندنا يعني القشور ديال الروبيان والسمك نقدروا نحضروا مرق السمك، ولكن ما كانش متوفر عندي. درت واحد المكعب ديال السمك مع شويه ديال الزيت في الماء والملح، وخليتها يعني تطبخ واحد دقيقه، وصفيتها وقطعتها. من بعد خديت فواكه البحر درتهم في واحد المقله مع شويه ديال الزيت، الا كانوا طريين يكون احسن. انا خديت هادو كيكونوا مجمدين فيهم تشكيله ديال الروبيان الكالامار وبوزروق اولا الصدفيات. المهم راكم عارفين تشكيله فواكه البحر كي كتكون. درت شويه ديال الثوم بودره، المعدنوس، الملح، البزار، شويه ديال الزنجبيل، شويه ديال الحامض، وصلصه الصوجا. وإلا كانت عندكم صلصه السمك حتى هي كتجي رائعه، كتكون ثقيله شويه. وكتضيفوا الشطه اولا الحار على حسب الرغبه ديالكم. للتزيين درت شويه ديال الروبيان، ضفت له المعدنوس، ثومه بودره، الزيت، الملح والفلفل الاسود وشويه ديال الحامض، وصوطيته اولا قليته واحد دقيقه في المقله من كل جهه. وقدمتها بهذا الشكل هذا مع شرائح الليمون الحامض. السلام عليكم ورحمه الله. كي دايرين الغزالات؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، واتمنى لكم تكونوا معنا في هذه الخريجه انا وصحباتي. لاله هنايا الباغيت مع تون فيش مع الكيز مع ما شاء الله. هادو حبيبه ديالي دي باغيت معمرين بالطون فليفله وبصيله وشويه ديال الفرomage. كيشهيو ما شاء الله تبارك الله. يا لاله ويا لاله عرفت مع من تصاحب. هذه البرباب مشرمله يا تبارك الله. ساندويتش شكون اللي صوباتهم فيك؟ زبيده. ايوا الساندويتشات يا لاله يا لاله الحبيبات بالكفته. يلا قولي تحيه للناس الدريفه. مع الاسف الناس النادور ما شاء الله من زبيده للنادور. كاع يا زبيده. ودرت يا اختي ما تنسايش، ودرت هاد كارطوفل سالات يا اختي سميتها بطاطا وبطاطا. نمره انت نمره زعما الخرجه بلا بيك ما تحلاش. كاين وبطاطا بالصوص وصافي. قوليها بالريفيه. وبطاطا سميتها بالريفيه وعرفناها بطاطا وبالصوص ماشي حاجه بالكريم. ناري الحماق وصافي. وشويه ديال لي فخوي ومع هكا لا سلطه. المهم يتمتعوا الوليدات وحتى حنا كذلك ندوزو في وجه الوليدات، علاش لا. بارده ومنعشه. هانت لاله ابتسام. الله يعطيك الصحه والراحه. واخا نسات السويله ما عندنا ما نديرو، بغات تردها للدار. اخر خليتها بارده اختي. خليتيها بارده ولا بغيتي ترديها للدار؟ دابا الجو تبارك الله حار. علينا هادشي كان غزال وسقا. خلي السيده تعبر.
راجع والله يعطينا الصحه. وما شاء الله تبارك الله. تبارك الله ما شاء الله عليكم. جا داك السي غزال ودرت شويه مثلا في العجينه هريسه ودرت شويه هريسه. الجوج ما تلعبش ياك، شو كتسميوها في جهتكم؟ قنطر جوج. قنطر جوج؟ قنطر زعما هز. حنا فاش كنسميوها الجوج ما تلعبش. هكاك ما تلعبش. وزبيده؟ ولا ما سنغ زبيده. واش بزاف عليكم الريح. دابا البنات نبدا انا. قطع جوج لا يلا قطر. اوكي يلا حنا كنقولوا الجوج ما تلعبش. دوري لهم قلق لهم. يلا خليني نفرشها شنو في يديها. زبيده زبيده ولا ما سنغ. 4. زبيده باتك وراقك. خصني 4. شحال الزات؟ هاك يلا لعبي بابتسام. وزبيده مسكينه بزاف هذه ما لعبات. نسترجعوا الذكريات ديال الطفوله. كتلعب غير رامي. Bonjour monsieur. Bonjour monsieur. Bonjour madame. Bonjour monsieur. Bonjour madame. Bonjour madame. جمع. Bonjour monsieur. لا شنو دابا كنتكوبي ولا شنو غديروا؟ كانت كوبي صافي عرفتوها. ولكن شنو شرحي لنا شنو هي سميتها؟ سميتها اختي في الاصل 4 كوبي. كتجمعي 4 د لي كوبي مثلاً؟ و4 د النوامر. مثلا 4 د الحداشات. الراي ياك ولا الراي. انا سمعت هذا الكلمه. كتجمعي 4 بحال. يلا الري مقابله. يلا الهمه. سام. مع من؟ مع هاي مبغاش يبان. بان عليك. زبيده دبري على الحكمه. باقي ما داروش الحكمه وغنبداو. اش غتقولي لي؟ نديروا الماساج. ما شاء الله الجو غزال. الناس اللي ساكنين في ميشن، هاد البحيره كاينه حدا غيم اكادن اسمها غيمازي، ونقيقيه وخاويه ما شاء الله، موفرين لها كاع وسائل الراحه. اللي بغى يتبحر، اللي بغى يتشمش، اللي كاين لي سناك، كاين كلشي الحمد لله. الراحه النفسيه والجو رائع. بسلامتكم معنا. كتشبه شي بلاصه في المغرب. وحق الله انا جاب لي الله بحال على سيدي علي. سيدي علي شنو هو؟ سيدي علي ولا شي حسيمه. اي
هذا